السلام عليكم ومرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد على قناتي وقناتكم هوايتي مطبخي. صراحة هذه مدة طويلة باش غبرت على القناة، كنتمنى منكم تشجعوني باش هكذا نتحفز ونبدا نحط لكم وصفات اللي ساهلين وبمكونات اللي جد بسيطة. الاقتراح ديال اليوم هو حلوة الهلال بدون طابع ولا مرشم، كتوجد بسرعة بمكونات جد بسيطة وكتعطي كمية وفيرة ما شاء الله. صراحة هاد الحلوى أنا هي المفضلة عندي في الدواز أتاي بالنسبة للدار، وهذه مسمينها عندي في الدار دوليبران. دوليبران كتذوب في الكاس، وهاد الحلوى كتذوب في الفم. جربوها وغادي تعرفوني علاش كندوي بالضبط. كنتمنى الاقتراح ديال اليوم نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الا كنتو اول مره كتشاهدوا لاشين الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد. دعموني بلي لايك. يلا نبداو بالمقادير وطريقه التحضير. فبسم الله على بركة الله. بالنسبة للمكونات اللي غنحتاجو في هذه الوصفة، عندي كاس ونصف ديال الزيت، كاس ونصف ديال السكر، 4 بيضات بحجم صغير، الا كان كبير ديروا 3 البيضات فقط. نكهة الناطة، 250 غرام ديال الزبدة، انا كنستعمل البواطة، معلقة كبيرة ديال النشا، وعندي 2 خمارات وواحد ساشي ديال الفاني. بالنسبة للدقيق كيبقى على حسب الخليط. ندوزو دابا للطريقة. نضيفو الزبدة مع سكر فاني وسكر سنيدة، نحاولو نخدموهم مزيان بيدينا، ندخلو داك السكر مع الزبدة حتى يدوب. نضيفو الزيت باش هكذا وحنا كنخدمو يسهل لينا عملية الذوبان ديال داك السكر في الزبدة، وتعطينا شكل ديال الكريمة. ودائما السكر كنخدموه به يكون رقيق، يعني سكر سنيدة تكون رقيقة. وحتى الا كانت عندك نوعية اللي كتكون غليظة، غير طحنيها شوية وخدمي بها. من بعد غادي نضيفو البيض، ونحاول نخدم غير بالاطراف ديال الاصابع، راه دغيا كتخدم هادي، يعني ما تعكزوش عليها نهائيا، راه كتجي زوينه بزاف. وكيف لاحظتوا معايا بمكونات اللي بساطين وكتعطي كميه اللي ما شاء الله كثيره. فغادي نخدم كيف ذكرت معكم هكذا مزيان بيدي حتى تولي لنا على شكل كريمه، وهذاك السكر يذوب تماما. غنضيفو نكهه النطا، من بعد غادي نضيف النشا. والدور ديال هاد النشا هو انه كتخلي لنا الحلوى تجي فتيه. من بعد غادي نضيف خميره الحلوى كيف ذكرت 2 ديال الساشيات، وغادي نبدا نجمع بالدقيق. والدقيق على حسب الخليط. هاد الحلوى كتبغي تخدم فحالها فحال شكل ديال صابلي، يعني غادي نخدمو فقط بالاطراف ديال الاصابع، ما نحاولوش نهائيا ندلكو العجينه باش هكذا ما تجيناش معجنه ومدقصه وتجي قاصحه. نعجنوها غير عفوا نجمعوها غير بالاطراف ديال الاصابع باش هكذا تجينا فتيه. كيف ذكرت معكم غادي نكمل العجين. وانا الا بقى خاصني دقيق كنضيف غير بشويه بشويه. من بعد خاص ما تبقاش كتلصق في الاصابع، غادي ندير صباعي بهذه الطريقه، نزولهم الا خرجت ليا ناشفين، الا خرجوا ليا ناشفين فنعرف ان العجين ديالي صافي بارك عليها من الدقيق. وهنا كيف كتلاحظوا كنبدا نقطع بهذه الطريقه ونشوف العجين واش عطاتني على شكل تكون العجين مرمله، يعني ملي نقسموها هكا على النصف تعطينا هذاك. نشوفوها ان العجين مرمله، الا جات بهذه الطريقه فعرفوا العجين ديالكم راها ناجحه 100%. من بعد غادي نقسمها وغادي نبدا نبسطها في بلاستيكه باش هكذا تسهل عليا العمليه. غادي نبسطها بالدلاك يكون سمك، نخليوها شويه غليظه باش هكذا ملي نجيو نشكلوها بالفورشيت ما تقبليناش العجين. وغادي نشدو الفورشيت ونبداو نتكوها بهاد الطريقه. راها ساهله وصراحه راه كتجي زوينه، انا كنقولها ونعاودها في الفيديو حيت بصح راه كتجي زوينه. غادي ناخدو الكاس ونبداو نقطعو بهاد الطريقه على شكل هلال.
كيف كتلاحظوا. شوفوا المنظر ديالها يعني غير بالشوكه راه كتجي زوينه، بحال اللي راه درناها بشي طابع ولا شي حاجه، ولكن لا، راه غير بالفورشيط. الكاس راه موجود في اي دار، كنقطعوا به بهذه الطريقه. وصراحه الكاس كيعطينا الشكل ديال الهلال احسن من الطابع. كنتمنى الفيديو يكون واضح والشرح ديالي يكون واضح. صافي انا غادي نكمل بهذه الطريقه ونديرها في اللاطه ديال الفرن اللي كنكون دهنتها بالزيت، او نفرش ليها ورق الطهي. آآ وكان من هنا الفران ديجا كيكون عندنا مسخّن على درجة حرارة 170 حتى ل180. الطياب ديال الفرن كيكون على عفوًا الطياب ديال هاد الحلوى كيكون على عافية مهيلة. نحاولوا نسخنوا الفران على درجة الحرارة اللي غادي طيب فيه هاد الحلوى. يعني غادي نطيبوا على درجة حرارة 180، دونك من الأول كنديروا نسخنوه على درجة حرارة 180 باش هكذا ملي كندخلوا الحلوى ديالنا للفرن كطيب بشكل متساوي، وكطيب حتى من الداخل، كطيب على خطرها. كيف كتلاحظوا معايا هنايا في الفيديو، البقايا اللي بقاو ليا من العجين كنحاول نجمعهم غير بهذه الطريقه، يعني فحال العجينه ديال الصابلي تماما. وكنسرحها بالمدلك ونشكلها بالفورشيت بهذه الطريقه. كنبدا نهبط من الفوق لتحت ونولي نطلع عاود من تحت للفوق باش هكذا كامله كتجي فيها ديك التشكيله ديال الخربشه. وكنبدا نقطع بالكاس على هاد الطريقه ونديرها حتى هي في اللاطه. كيف كتلاحظوا هذه اللاطه الثانيه غادي ندخلهم الفرن ونخليها طيب على خاطرها. ملي نشوفها طابت لينا من التحت، يعني تحمرات لينا من التحت، غير خدات داك اللون الذهبي، ما نخليوهاش تحمر لينا فوق القياس، كتاخد هاد اللون الذهبي فقط. كننزلوها لتحت باش طيب لينا عاود من الوجه ديالها بهاد الطريقه. كيف كتلاحظوا شوفوا كتجي كامله طياب واحد. و نخليوها غير بهاد اللوين، يعني ما تفوتولهاش طياب تجي محمرة بزاف. غير بهاد الطريقة شوفوا كيف كتلاحظوا كاملة كتاخد لون واحد. صراحة كتجي زوينة بزاف. هنا غادي ندوز للتشكيل ديالها او التزيين ديالها. فالنصف درتو بالسكر كلاصي، وهنا النصف الثاني غادي نزينو هكا بخطوط الشوكولاته سوداء. بهذه الطريقه. انا المقطع الاول تحدف ليا، معليش، راه الفيديو واضح. كندوبو الشوكولا ونديروها في بلاستيكه ونبداو نزينو هكا بخطوط. صراحة كتجي زوينة وسهلة، وكتعطي كمية كتيرة. من هنا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما بقى ليا الا نقول لكم مع السلامة الى فيديو قادم باذن الله. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد. دعموني بلي لايك. مع السلامة الى فيديو قادم باذن الله.